آلام المسيح وصلبه عند القديس أثناسيوس الرسولي لها مكانة مركزية في فهمنا للخلاص. القديس أثناسيوس شاف الصليب على إنه انتصار إلهي على الموت والفساد، مش بس مجرد كفارة عن الخطايا. ففي كتابه تجسد الكلمة بيؤكد إن المسيح تجسد علشان يعيد صورة الله في الإنسان اللي اتدمرت بسبب الخطية، ويحرر البشرية من عبودية الفساد والموت. وكمان بيقول إن الخطية أدت إلى فساد الطبيعة البشرية، وده جعل البشر خاضعين للموت. لكن المسيح وهو الكلمة المتجسد أخذ جسدنا البشري علشان يهزم الموت من جوه ويجدد طبيعتنا. فالصليب مش بس كان ذبيحة كفارية، لكنه كان سلاح النصرة على إبليس والموت. زي ما بيقول كده القديس أثناسيوس: لقد كان لابد للموت أن يحدث، لأنه كان ينبغي أن يقهر، ولم يمت المخلص لأنه كان عاجزا، بل لأنه وهو القادر على كل شيء قد قبل الموت ليبطل الموت ويظهر القيامة مدوسا إياه بقدميه، بحسب كتاب تجسد الكلمة الفصل الرابع. كمان بيؤكد إن موت المسيح كان تعبير عن محبة الله غير المحدودة، فالمسيح قدم نفسه بإرادته الحرة مش كضحية مجبرة، علشان يظهر لينا محبة الآب ويجدد شركتنا معه. زي ما بيقول الكتاب المقدس: بهذا قد عرفنا المحبة، أن ذاك الذي هو المسيح وضع نفسه لأجلنا، بحسب رسالة القديس يوحنا الأولى الإصحاح 3 آية 16. فالقديس أثناسيوس الرسولي شاف صليب المسيح مش مجرد حدث حزين في التاريخ، لكنه كان الضربة القاضية اللي حطمت سلطان الشيطان والموت، وإن المسيح وهو الإله الكامل المتجسد نزل بينا علشان يعمل حاجة مفيش حد قدر يعملها، إنه يحرر البشرية من قبضة الفساد والموت اللي دخلت علينا بسبب سقوط آدم. فالصليب بحسب شرح القديس أثناسيوس كان زي كمين إلهي عبقري للشيطان. ظن إنه ربح لما أقنع الناس يصلبوا المسيح، لكنه كان بيسقط في الفخ، لأن المسيح هو الحياة في ذاتها، والموت ما قدرش يمسكه. فبموته داس الموت، وبقيامته حطم قوته للأبد. زي ما قال كده القديس أثناسيوس في تجسد الكلمة الفصل 20: لقد اتخذ الكلمة جسدنا الفاسد ليميت في الجسد الموت الذي للبشر، ويقوم من بين الأموات محولا الموت الذي كان للخطية عقابا مخيفا إلى طريق للحياة الأبدية. فالصلب ما كانش علامة ضعف، لكنه قوة الله الغالبة. ما كانش نهاية، لكنه كان بداية الانتصار. ما كانش عار، لكنه مجد، لأنه أظهر محبة الله اللي بتهب لينا الحياة، وانتصر على الموت اللي كان رعب البشرية من قديم الأزل. في النهاية، فهم خفايا الصلب بيكشف لينا عن عمق غير مسبوق لآلام المسيح الجسدية والعاطفية والروحية، وبيبرز لينا عظمة محبته وتضحيته من أجلنا. والتأمل في التفاصيل التاريخية والعاطفية دي اللي غالبا بتغيب عن التصويرات السطحية أكيد بيعزز إيماننا ويمنح حياتنا معنى أعمق. ففداء المسيح على الصليب هي رسالة أمل ورجاء لكل اللي بيؤمنوا بيه، وهي بتفكرنا دايما بعمق محبة ربنا ورحمته اللامتناهية.